جنى. وأنا سلوى. وأنا فارس. يلا يا أصحابي نعمل لايك واشتراك، علشان اللي هيعمل لايك واشتراك هنسقف له ونعمل له ألعاب نارية في السما. يلا بينا هنعد لغاية 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. أنا عامل لكم مفاجأة جميلة أوي النهاردة. إيه هي المفاجأة دي يا فارس؟ قولي يا بابا ايه هي المفاجأة؟ قولي يا بابا بسرعة، أنا عايزة أعرفها بسرعة يا بابا. إن شاء الله هنروح نركب اليخت ونتفسح بيه في وسط البحر. جد يا فارس؟ لا يا بابا، أنا كان نفسي أوي أركب يخت ونمشي بيه في وسط البحر كده. أنا مبسوطة أوي أوي. الله يا بابا، البحر جميل أوي ولونه أزرق والهوا جميل أوي أوي يا بابا. فعلا يا جنى، البحر شكله جميل قوي ولونه أزرق، والهوا النهاردة جميل قوي ورائع. مش أنا قلتلكم إن الرحلة هتعجبكم؟ شكرا يا بابا، ربنا يخليك لينا. فعلا يا فارس، رحلة جميلة قوي. الحقني يا بابا، الحقني يا بابا، أنا هغرق. ما تخافيش يا حبيبتي، أنا هنزل وهنقذك. يا فارس أنا خايفة عليها قوي. الحمد لله أنقذتها من الغرق. يا فارس، جنى مش بتتنفس وأنا قلقانة عليها قوي. إن شاء الله تكون بخير. أنا هتصل بالإسعاف الطائر يجي ياخدها بسرعة وينقذها. الحمد لله الطيارة جت أهي. الحمد لله، الإسعاف الطائر أخدها وإن شاء الله هتكون بخير. إن شاء الله يا سلوى، إن شاء الله. اشترك وما تنساش اللايك. باي باي.